المتحف المصري الجديد قفل بسبب الإقبال التاريخي اللي حصل من الزوار بعد افتتاح المتحف. كلوز لاست اوردر. تخيل يا سيدي الفاضل انه اول ايام افتتاح المتحف المصري الكبير الاف من الزوار المصريين والاجانب جم يزوروا المتحف. ناس حرفيا كانت فوق بعض من الزحمه على البوابات، لدرجه انه بسبب التكدس اللي كان على المتحف الناس سابت المتحف وراحت الاهرامات. واللي حصل انه بعد الزحمه الكبيره دي الاداره اعلنت عن الوصول للساعه القصوى. ده معناه انه خلاص المتحف مش قادر يستوعب زوار تاني، عشان كده وقفوا الحجز، والحجز بعد كده بقى بنظام مسبق الدفع من خلال الحجز اونلاين على الموقع الرسمي للمتحف. وده شيء منطقي جدا. المتحف كان بيستقبل ما بين 15 ل 20 الف زائر في اليوم. ايوه انت الرقم اللي سمعته صح. كل دول بيجوا علشان يشوفوا اعظم حضاره في التاريخ متجمعه في مكان واحد. قول نصهم 10000 مصري والتذكره ب 200 جنيه، والنص التاني اجانب والتذكره ب 40 دولار. احسب بقى يا معلم وقول لي في الكومنتات المتحف بيدخل كام. اهم حاجه ما تنساش كيف انك عظيم في نظر نفسك، وانك تعملي فولو عشان تعرف مني حاجه عن كل حاجه. طريق السلامه.